شو بعملوا أنا؟ شو الهبل هاد؟ مرحبا، كيفكم؟ شو الأخبار؟ طمنوني عنكم، إن شاء الله تكونوا بخير. رجعت لكم اليوم بفيديو جديد. اليوم الفيديو استثنائي بشكل كتير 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 كبير، لأنه اليوم رح نحكي عن أغبى أغنية نزلت على اليوتيوب. فمبدئيا بحب اقول لكم انا ماني مسؤول عن اي حدا بتعلق في مخه الغنية من بعد هذا الفيديو. فاذا انتم جداد على القناة بتمنى منكم تنزلوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس ليوصلكم كل شيء جديد، وتفقع ام زر ال like معلم، خلي يولول وخلي هالفيديو يوصل لاكبر عدد من الناس. ويلا خلينا نبلش. تمام يا شباب، من حوالي اسبوعين تقريبا نزلت اغنية للمطرب العظيم يوسف سوسته بعنوان كليب مهرجان شيماء ارجعي لي ما تخافيش، يوسف سوسته النسخة الأصلية 2021. خلونا سوا نشوف هالفيديو كليب الرائع يلي قدم لنا اياه المطرب العظيم يوسف سوسته ونعطي رأي. لحظة لحظة، شوفوا لي هال location يلي عمل فيه الغنية. في الشارع والحواري ماشي انا مش يعني انت ما لقيت محل تصور فيه غنيتك غير بالزبالة يا زلمة؟ على ايش عم تدور انت؟ على فار ولا على شيماء؟ على مين؟ على مين عم تدور انت؟ ماشي انا مش في الحب في يا جماعة والله شيء غريب يا زلمة. يعني طالع انت عم تقدم اغنية، اول شغلة عم بتصور الاغنية جنب الزبالة وجنب الحاويات، ولقوا سيارة مركونة حاطين تحتها حجر. ليك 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 على السيارة، حاطين تحتها حجر. وين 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 رايح؟ وين وين نزل على السيارة؟ وين؟ لك عشان عم تدور انت على فيران ولا على قطط ولا على على ايش عم تدور انت؟ شيماء شيماء احلى شيء الرقصة. شيماء شيماء. قلت لكم الاغنية غبية، رح تعلق بالمخ، ما بيصير، رح تعلق بالمخ. شيماء يوم تطلع لنا وحده هلا بالفيديو اسمها شيماء، نحن بنعتذر من كل وحده اسمها شيماء بهذا الفيديو. خرب بيت سنينك، على ايش عم بتدور انت؟ ومين شيماء؟ ومين انا؟ وين انا؟ ايش في؟ ايش في؟ 14 مليون مشاهدة من اسبوعين؟ ايش في؟ ايش الموضوع؟ ايش الموضوع؟ ايش يا شباب؟ انا مثل ما بتعرفوا يا شباب غيرت شوي من محتوى القناة وصرت انزل محتوى انتقاد وكل شيء، فيديوهات زناخة راح ننتقدها بهذا المحتوى الجديد. فمشان هذا الشيء انا لازم احشره لانفي بكل شيء، ما هيك؟ وفجأة ظهر الكونان. فمثل ما بتعرفوا يا شباب كل اغنية بتضرب شو بيكون سببها؟ جماعة التيك توك طبعا، لأن جماعة التيك توك ما بيصدقوا على الله تنزل شغلة إلا وبيدبقوها دبق، بيعبدوا سماها لحتى يطالعوها من عيوننا. فلهذا السبب الأغنية ضربت وانتشرت انتشار كبير. فلهذا الشيء رح نشوف كم تيك توكية منزلة على التيك توك. يا زلمة شو عم بيصير معكم انتم؟ شو عم بيصير معكم؟ يا زلمة بدك تصوروا فيديو لك يا أمو، هذا من على التخت، هذا شو عم بيعمل هذا على التخت متسطل؟ ما قلت لكم الاغنية تعلق براسكم؟ مستحيل، رح تعلق براسكم مستحيل. يلا نشوف تيك توكية تاني. يلا عرفتوا مين هاد؟ عرفتوه ولا لا؟ لك يا زلمة انت بكل عرس لك قرص، بكل فيديو لازم تحشر حالك. يعني الاغنية ناقصة زناخة، الاغنية وهذا البني ادم مثل اذا بيضة وفاشتها فوق علبة سردين، نفس الشيء عليه الحلال. لك يا زلمة انت بدون ما تهضم دمك سميك، بدون ما تهضم معلق. طلعوا طلع وتشو ما كاني. okay حبايبي، لهون بكون وصلنا لنهاية الفيديو، بتمنى يكون نال اعجابكم. ما تنسوا تضيفوني على حساباتي على انستغرام وصفحتي على التيك توك بتلاقوها تحت بالوصف، وبشوفكم على خير وبشوفكم فيديو جديد، وسلام. على شاطئ المطبخ نظرت دجاجة كثيرة اللحم وريش مدندل.